بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بحضراتكم في لقاء متجدد من برنامج قوارير. الحقيقة في زحمة الدنيا والحياة الصعبة والضغوطات اللي بقت على كل الناس على كل المستويات، والقلق اللي بقى ماسك ناس كتير جدا جدا، سواء القلق على أنفسهم أو القلق على أولادهم أو القلق على أرزاقهم اللي هي بيد الله سبحانه وتعالى، واللي احنا المفروض ما نقلقش عليها. والخوف طبعا من حاجات كتير جدا جدا، الحروب والأمور الاقتصادية والحياة الأسرية، يعني أصبحت الدنيا فيها ضغوطات كبيرة جدا جدا. بنلاقي نفسنا بنبحث عن ملاذ آمن كلنا بندور عليه، علشان نرمم بيه كسورنا وجروحنا وقلوبنا اللي موجوعة والآلام اللي موجودة في قلوب ناس كتير. الحقيقة البوصلة اللي احنا بندور عليها والملاذ الآمن والركن اللي المفروض نركن له مش هنلاقي أعظم من القرآن الكريم. الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر في أحاديثه أن القرآن الكريم لما بيكون في بيت بيحصل إيه في البيت ده؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن البيت ليتسع على أهله وتحضره الملائكة وتهجره الشياطين ويكثر خيره أن يقرأ فيه القرآن. إحنا هنعوز إيه أكتر من كده؟ إن بيوتنا تحضرها الملائكة وتهجرها الشياطين ويكثر فيه الخير اللي كلنا بنبحث عنه. القرآن الكريم هو هداية وسكينة وراحة. النهاردة احنا مش هنتكلم عن القرآن الكريم كمجرد كلمات احنا بنتلوها فقط وختمات احنا عايزين نتسابق فيها، ولكن احنا هنتكلم عنه كمنهج حياة، كبركة هي بتلمس قلوبنا ونفوسنا وأرزاقنا، وهي سكينة بتعم علينا وعلى بيوتنا. كل التفاصيل دي بإذن الله تعالى هنناقشها مع ضيفتنا اللي مشرفانا الأستاذة جيهان عقل، الداعية الإسلامية. السلام عليكم، أهلا ومرحبا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بحضرتك. أهلا بك ومشاهدينك الكرام. أهلا وسهلا. الحقيقة القرآن الكريم ما في أعظم منه سكن وطمأنينة لكل القلوب الموجوعة. فخلينا بدايتنا النهاردة نتكلم عن ضغوط الحياة اللي الجميع بيشتكي منها، سواء كانت ضغوط نفسية أو مادية أو أسرية على كل الأصعدة، والقلق اللي طبعا كلنا بنخاف على أنفسنا، نخاف على أولادنا، على أرزاقنا، وحضرتك طبعا تعلمي ذلك. طيب احنا ازاي نخلي القرآن الكريم نجعله هو فعلا علاج نفسي ومنقذ، زي ما نقول كده هو منقذ لينا من الهموم؟ ازاي فعلا نوصل لمرحلة ودرجة ألا بذكر الله تطمئن القلوب؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. في البداية سبحان الله، الواحد لما بيتأمل هذا القرآن العظيم وهذا الشرف اللي ربنا سبحانه وتعالى خص به أمة محمد صلى الله عليه وسلم، إن كل نبي من الأنبياء كان له معجزة مرئية. سيدنا موسى كان معه العصا ويده تخرج بيضاء، شق الله سبحانه وتعالى له البحر. سيدنا عيسى يبرئ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى بإذن الله. لكن رغم أن احنا لم نرى الرسول صلى الله عليه وسلم وأمنا به عليه الصلاة والسلام ولم نراه، ربنا يرزقنا رؤياه في الآخرة يا رب وفي الجنة، لكن بقيت معجزته الخالدة. وده يعني أمر سبحان الله عجيب، إن ربنا سبحانه وتعالى ينزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم كتاب يبقى إلى أن يقبض الله سبحانه وتعالى الأرض ومن عليه، وتتجدد المعجزات القرآن يوما بعد يوم. كل مرة نقرأ القرآن نقف فيه على معنى جديد ونفهم آية ما كناش فاهمينها قبل كده، وتأتي الأدلة العلمية والمعجزات تؤكد ما ذكر في القرآن من 1400 سنة. فالقرآن الكريم هو معجزة الأمة الخالدة. القرآن ده بقى ربنا سبحانه وتعالى قال إيه؟ قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. يعني الكتاب ده نور، ربنا بيهدينا بيه إلى الطريق القويم اللي ربنا سبحانه وتعالى أمرنا به في القرآن،
وربنا سبحانه وتعالى يخرجنا من الظلمات إلى النور. دي نقطة هامة. النقطة الثانية، ربنا سبحانه وتعالى يقول في كتابه العزيز: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وما يزيد الظالمين إلا خسارة. ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. فسبحان الله، شوفي بقى، أدي شفاء وادي البركة وادي النور وادي الهدى، كل ده والرحمة، كل ده موجود في كتاب الله سبحانه وتعالى. فالإنسان مهما تعرض لقلق واضطرابات وضغوطات في الحياة، أنا يعني سبحان الله، هي الدنيا أصلا الأصل فيها أنها دار كدر ونصب، بالظبط، ودار شقاء. لكن ربنا سبحانه وتعالى قال لنا: اللي هيتبع ديني وهيتبع ذكري وهيتبع كتابي فلا يضل ولا يشقى. إن لك فيها ألا تجوع فيها ولا تعرى في الجنة، ولا تظمأ فيها ولا تضحى. وربنا سبحانه وتعالى أنزل علينا في هذا القرآن النور والكتاب اللي يخلينا نسعد في الحياة. السعادة مش لازم تكون سعادة ظاهرية يا ندى، إن أنا أكون عندي كل الاحتياجات بتاعتي، وإن أنا عايشة أحسن عيشة، وإن أنا مش عارفة معايا إيه ولابسة إيه ومعايا عربية إيه لا. السعادة دي بتنبع من الطمأنينة والرضا، وإن أنا دايما أشعر إن في حد ورائي يدفع عني الأذى ويحميني من كل شر ومكروه، وهو هيفرج كربي. كل اللي أنا محتاجاه إن أنا أدعو الله سبحانه وتعالى وألجأ إليه بالدعاء وأقرأ كتابه العزيز. بالتأكيد. طيب أستاذة جيهان، زمان كنا دايما نشوف أمهاتنا وجداتنا دايما حاطين الراديو في المطبخ، ومشغلينه على إذاعة القرآن الكريم، ولو حد بس قرب منه وأغير المحطة ولا عمل سيبي يا بنتي. طب ما حدش بيسمعه، لا سيبي، ده بركة، ده بركة في البيت. وفي مننا كتير نشأ على ده، وما زال بنسيب الراديو في المطبخ نسمع فيه القرآن الكريم على أساس إن هو بيدي بركة في البيت، وخلاص بقى الدارج ما بيننا إن بركة البيوت من القرآن الكريم. طيب إحنا إزاي دلوقتي نخلي بيوتنا فعلا متحصنة بالقرآن الكريم؟ وهل في صور معينة في القرآن الكريم احنا فعلا نحرص على قراءتها، نحرص على تشغيلها كتير في البيت مرارا وتكرارا، هي اللي تحصن البيت وتخلي فيه بركة؟ نعم طبعا، القرآن هو في الأصل البركة والنور والشفاء. بالتأكيد. سبحان الله، العادة اللي انت بتقولي عليها دي، أحيانا احنا لما بنكون اتعودنا على ان احنا نسمع القرآن ساعات بنسرح. تمام، احنا بنسرح ساعات واحنا بنشتغل، ممكن أكون بفكر في حاجة، لكن سبحان الله بتيجي تلاقي نفسك، والواحد بيستشعر النقطة دي بتحصل معايا كتير، ان انا مثلا بكون مشغله القرآن وبعدين اجي الاقي نفسي فقت على آية معينة. أيوة. تحسي انها رسالة ليكي، هي رسالة ليكي، او بالظبط تقولي الآية دي معناها ايه، فتلاقي نفسك رجعتي ودورتي في المعنى. او سبحان الله تبقي مهمومة بشيء وتلاقي كده آية جت كأنها ربنا سبحانه وتعالى زي ما نقول أرسلها رسالة ليكي تشفي همك، تفرج كربك، تيسر العسر اللي انت فيه، تطمئنك، تديكي شعور بالطمأنينة والراحة ان ربنا يعني معانا، وان ربنا يدبر لنا الأمر. فالحاجات دي كلها سبحان الله بنستشعرها مع تلاوة القرآن. لكن الرسول صلى الله عليه وسلم زي ما ذكرتي في البداية لما ذكر إن الشيطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة، وإن الشيطان يفر من البيت الذي يقرأ فيه القرآن، وإن أصفر البيوت بيت لا يتلى فيه القرآن. أصفر البيوت يعني البيت الفقر والعياذ بالله. فتعالي شوفي النهاردة إيه، إحنا أولادنا وبناتنا طول النهار معاهم الموبايلات وقاعدين عليها. البيت هتلاقي بقى الفرق إيه؟ البيت اللي بيجتمع الأسرة على تلاوة حتى ولو صفحة في اليوم، إن إحنا يلا يا ولاد تعالوا يلا نقرأ مع بعض الورد بتاعنا، كل واحد يقرأ صفحة ومش لازم نطول. لكن إحنا بنسن سنة حسنة في البيت، إنه ما ينفعش يومك يعدي من غير ما يكون ليك صلة مع القرآن، ما يكون ليك اتصال مع الله سبحانه وتعالى. إحنا عارفين إن قالوا من أراد أن يكلمه الله فليقرأ القرآن، ومن أراد أن يكلم الله فليقف بين يدي الله في الصلاة. فأنت النهاردة ربنا، أنت كل يوم ربنا بيكلمك، كل يوم ربنا بيبعت لك رسالة، لازم بقى أن احنا نقف مع هذه الرسالة. البركة في البيوت يعني سماع القرآن وكثرة سماعه في البيوت. سماع القرآن في البيوت
بيجلب الملائكة للبيت، والملائكة خير وبركة. بل إن في بعض الأحاديث قالوا إن الملائكة ترى البيت الذي يقرأ فيه القرآن من السماء كما تروا النجوم من الأرض. بالظبط. يعني أنت واقفة كده وشايفة النجمة، والملائكة تقف في السماء ترى البيت الذي يقرأ فيه القرآن. طبعا زي ما بتقولي في بعض الصور، طبعا سورة البقرة طبعا سورة عظيمة وأجرها كبير ومفعولها كبير في دفع الأذى والضر عن الإنسان وعن أهل البيت وعن المكان اللي بيقرأ فيه سورة البقرة. كذلك آية الكرسي، لما سيدنا أبو هريرة أمسك، كان واقف يحرس بيت الصدقات، وجاء جني فأراد أن يأخذ شيئا فأمسكه فقال له دعني ولا أعود، فتركه سيدنا أبو هريرة. فعاد الليلة التالية فقال له دعني فإن لي عيال ولا أعود، تركه هذه الليلة. فجاء الليلة الثالثة قال له والله لا أتركك حتى أذهب بك إلى رسول الله. فقال له طب سأعلمك شيء وتتركني. قال له إيه؟ قال له إن عندكم في كتاب الله آية، اللي هي آية الإيه؟ آية الكرسي، تحفظك وتحميك من كل ضر وسوء. فلما ذهب إلى الرسول، الجن اللي قال كده. نعم، شوف الجن نفسه هو اللي إيه؟ علم سيدنا أبو هريرة. فلما ذهب سيدنا أبو هريرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر له ما قال ذلك الجني، فقال صدقك وهو كذوب. فعلا آية الكرسي تحمي الإنسان. أيضا عندنا سورة تبارك، إحنا نقرأها 30 آية لا تزال تدفع عن صاحبها حتى تدخله الجنة. يعني تفضل تدافع عنك وتدفع عنك العذاب حتى تدخلك الجنة. وكذلك تصاحب صاحبها في القبر. الكثير من الآيات، يعني فعلا كله بركة ونور. الملك فعلا لأمر عذاب القبر، والواقعة لجلب يعني الرزق. الأحاديث اللي وردت في الواقعة ما كانتش، يعني مش كلها، لم أقف على صحتها صراحة. لكن ما كانتش بقوة سورة الملك. الملك. يعني الأحاديث اللي وردت في سورة الملك مذكورة وصحيحة يعني. تمام. فالمقصود أن القرآن كله بركة. ساعات والله يا ندى الواحد بيقرأ القرآن ويقف على آية واحدة ترددي فيها طول اليوم وانت مستشعرها كده. فاصبر فإنك بأعيننا. يا سلام، ربنا سبحانه وتعالى بيقول للرسول فما بالك بالإنسان اللي هيمشي على درب رسول الله وعلى خطى رسول الله وعلى ما يعني كل ما يرضي الله سبحانه وتعالى. بالتأكيد. طيب احنا دلوقتي عندنا أصبح الموبايل بننزل عليه التطبيق القرآن الكريم. نعم. وكتير مننا مثلا في المواصلات عشان مش عايز يضيع الورد بتاعه مثلا بيقرأ من الموبايل. بعض النساء والبنات مش قادرين في اوقات عذرهم الشرعي فمش قادرين يمسكوا المصحف فبيقرأوا من الموبايل. ولكن في ناس اعتادت على كده، ما بقتش بتمسك المصحف خالص وبقت بتستسهل انها تقرأ من الموبايل. نعم. هل في فرق ما بين ان انا اقرأ من التليفون ولا لا ماسك المصحف كده له حاجة تانية وله أجر تاني وإن أنا أتصفح كده أوراقه، ولا مفيش فرق ما بين الاتنين؟ هو القرآن بركة في كل شيء. يعني سواء قرأتي من، لو أنا مثلا عندي تابلت أو جهاز وأنا بقرأ عليه بستطيع أن أنا أوصل بسرعة للتفسير، أوصل لبعض الآيات تفسيرها أو معناها. طبعا الحاجات دي كلها ما فيهاش مشكلة، لكن الأفضل طبعا إن احنا يعني يكون ليكي، لأن اللي بيحفظ القرآن بيكون دايما مرتبط بصفحات المصحف. يعني دايما لما واحد بيجي يدخل على الحفظ يقول له لازم يكون ليك مصحف وهي نسخة واحدة ما تغيرهاش عشان عينك تعتاد شكل الصفحة وعدد الأسطر. الآية الصفحة بتبدأ بأي آية وبتنتهي بأي آية. مع الوقت بيكون كأنك سبحان الله طبعت المصحف ده داخل ذهن الحافظ. فالافضل ان احنا نقرا المصحف. لكن طبعا اذا كان الدنيا ميسره وان انا قدرت ان انا اقرا من الموبايل لبعض الاعذار اللي انت بتقولي عليها، بعض الاخوات اللي بيكون عندهم الاعذار الشرعيه في حيض او نفاس او غيره، وهي مثلا بتستطيع انها تدخل تقرا ايسر، لانه طبعا مش هيكون يسري عليه حكم لمس المصحف. وان كان ان احنا ننوه هنا نقطه هامه، وهي ان اللي يحرم على الحائض او النفساء هو مس المصحف وليس قراءه القران. لان دي نقطه بتعمل اشكال شويه. اللي يحرم في كتب الفقه قالوا لا يحرم على المراه مس المصحف. لكن لو مسكت المصحف بحائل او قرات منه في غير يعني قرات القران مثلا في كتاب تفسير
او زي ما احنا بنقول من الموبايل او تابلت او اي حاجه زي كده، مش عليا بأس ان شاء الله. لكن لا يصح ان انا اهجر القرآن، لان بعض بناتنا مثلا بتكون عندها الحيض 9 ايام 10 ايام 15 يوم، فتفضل قاعده الفتره دي كلها تنقطع عن القرآن. طب ازاي هترجع للقرآن مرة أخرى؟ فبيبقى ده فيه صعوبة شوية. طب لازم الوضوء، احنا ما بنتكلمش بقى عن الطهارة نفسها بقى الحيض والنفاس، ولكن انا بتكلم عن الوضوء. لا مش لازم ان انا اكون متوضية وانا امسك المصحف او هو نقرأ طبعا القرآن. الافضلية ان انا اقرأ القرآن على طهارة. لكن لو انا ما كنتش على طهارة، هل ده يمنعني من قراءة القرآن؟ لا ما يمنعش. لكن طبعا درجة الافضلية ان انا اكون توضأت واستعديت وتزينت كده ان انا اقرأ كتاب الله سبحانه وتعالى. طيب اخيرا في بقى اشكالية كبيرة في موضوع الحفظ ولا التدبر. نعم. في البعض يقول لا احنا لازم نحفظ لان حامل القرآن هو من اهل القرآن واهل الله وخاصته، فلابد ان انت تكون حافظ القرآن. والبعض الاخر يتكلم عن ان لا انت لازم تتدبر كل كلمة في القرآن الكريم وتشوف معناها وسبب نزولها والله سبحانه وتعالى بيأمرنا بايه فيها. فكلمينا بقى على النقطة دي، نحفظ القرآن ولا نتدبر القرآن؟ خلينا نبدأ بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم اللي رواه أبو موسى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة ريحها طيب وطعمها حلو. يعني ده المؤمن اللي بيقرأ القرآن. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة طعمها حلو ولكن لا ريحة لا ريحة لها. ومثل المنافق، تخيلي حتى لو منافق، مثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة لا ريح لها وطعمها مر. يبقى دايما اللي بيقرأ القرآن ليه أفضلية. دي النقطة، حتى ولو كان منافق، حتى ولو كان منافق. شوفي قد إيه المعنى الراقي اللي الإسلام غرسه فيه. النقطة الأولى. النقطة الثانية: من قرأ القرآن وتلاه وحفظه أدخله الله الجنة وشفعه في 10 من أهل بيته كلهم وجبت عليهم النار. يعني شوفي قد إيه 10 من أهل بيته مش يعني عندهم بعض الذنوب هيدخلوا الجنة، هو أصلا واجب عليهم النار، أصلا وجبت عليهم النار. يا الله. فشوفي قد إيه المكانة العظيمة اللي ربنا سبحانه وتعالى وعدنا بيها لقارئ القرآن. لكن إحنا بنقول هل المطلوب مننا ان احنا نقرأ القرآن ونطلع نجري ونبقى مبسوطين ان انا ختمت 10 ختمات وختمت 15 ختمة هل هو ده المطلوب مننا في القرآن؟ لا، مش هو ده المطلوب. لان القرآن اللي انا هقرأه سريعا من غير ما يمر على عقلي ويمر على قلبي ويمر علي من ناحية التأثر والعمل هيكون أثره ضعيف. أنا لما أمسك آيتين وأقعد أتدبر فيهم وأعرف أسباب نزولهم واعرف ايه الحكمة منها واعرف معاني الكلمات، هل اللي هيتأثر بالآية دي اللي عاش معاها زي اللي اتأثر مر عليها مرة سريعا الكرام سريعا هي مرت على لسانه وما مرتش على عقله ولا قلبه. بالظبط. وهي دي النقطة اللي سبحان الله الإمام الحسن البصري قال فيها معنى جميل. قال: وما تدبر آياته إلا باتباعي. يعني احنا أنا بتدبر القرآن عشان أتبع القرآن، عشان ربنا سبحانه وتعالى جعل هذا القرآن كتالوج لهذا الشخص. فأنا محتاجة أفهم الكتالوج صح، أعرف إزاي أطبقه عليا عشان أعيش بدون بقى اللي إحنا قلنا عليه في البداية، القلق النفسي والاضطرابات والاكتئاب والحاجات اللي الناس بتدخل فيها. وما تدبر آياته إلا باتباعه والله ما أمرنا بحفظ حروفه فقط، تمام؟ وإضاعة حدوده. يعني أنا حافظ القرآن ولكن ما بعملش بيه بالظبط. حتى إن أحدكم لا يقول قد قرأت القرآن كله فما أسقطت منه شيئا وهو والله أسقطه كله. يعني قاعد يقرأ القرآن يقرأ ما أسقطش من الحروف حاجة، لكن ما عملش بيه أي حاجة. لما مرت عليه، والإمام الأجوري يقول في أخلاق حملة القرآن: إن إذا درس القرآن فبحضور فهم وعقل يرى ما أمره الله فيتبعه ويرى ما نهاه الله عنه فينتهي. لا يكون همه متى أختم السورة، بل يكون همه متى أكون من المتقين، ومتى أكون من المحسنين، متى أحفظ لساني،
متى أكون من مقيم الصلاة، ومتى أكون من المحافظين على الصلاة، ومتى أكون من الخاشعين في الصلاة. وربنا سبحانه وتعالى ذكر لنا دول كلهم، الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون، والذين هم في صلاتهم خاشعون. فكل أنا محتاجة أفهم إيه الفرق. فالتأمل والتدبر هو اللي بيوصلني لهذه المرحلة. وانا لما اتامل واتدبر ده هيساعدني على الحفظ طبعا، لما افهم المعاني. انا فعلا ده بيساعد. حتى احنا لما نيجي نحفظ اولادنا صغيرين نقعد نشرح لهم ونبسط لهم، علشان لما هو يفهم ويفهم الشرح كويس والمعنى فهيقدر يحفظ والايه تثبت في دماغه. الحقيقه استاذ جهير احنا ما زال عندنا تساؤلات كتير، خصوصا في موضوع تحفيظ ولادنا القران. ويعني ناس كتير بتقول خلاص انا كبرت ومش هعرف. انا واحده من الناس اللي بقول كده، انا خلاص كبرت ويعني اللي حفظته وانا صغيره الحمد لله هراجع عليه، لكن احفظ جديد. ممكن البعض مننا يبقى شايف ان في صعوبه. هل السن فعلا كل ما بنكبر كل ما مش هنقدر نحفظ قرآن ولا لا؟ نحفظ ازاي؟ كل التفاصيل دي ان شاء الله نعرفها في الحلقه القادمه. ولكن الان لا يسعني الا اني اشكر حضرتك جزيل الشكر الاستاذه جيهان عقل، الداعيه الاسلاميه، على وجودك معانا. شرفتينا ونورتينا، جزانا واياكم. القرآن الكريم يا جماعه مش مجرد هي المصاحف بنحطها في الرفوف كده وبنطلعها كل رمضان نمسح من عليها التراب للأسف الشديد. وبعض الناس بتتفنن انها تجيب اشيك واحلى واغلى المصاحف واشكال كبيره واحجام كبيره وتحطها كشكل وديكور. حاشا لله ان القرآن يكون كده، لا بالعكس ابدا، هو روح بتحيا بيها القلوب. هو فعلا اللي قال عنه الله سبحانه وتعالى ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وهتطمئن ازاي؟ بالقرب من الله سبحانه وتعالى بتلاوة القرآن الكريم. اللهم اجعلنا من أهل القرآن وخاصته يا رب العالمين. تابعونا إن شاء الله في الحلقة القادمة هنتكلم فيها عن حفظ القرآن، ازاي نحفظه وزي مهما كبرنا نقدر نحفظه ان شاء الله. الحلقه القادمه. انتهت حلقه قوارير اليوم، الى ان نلقاكم نترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.